سجلوا بالصور، احتفظوا بها. تحلية رمضانيه راقية بذوقين مختلفين اللي راح ديروا بها حاله في هذا رمضان، وزيد على هذا راح توجد لكم في اسرع ما يكون بطريقة سهلة سريعة وبسيطة. واللي فيها كنت درت الطبقة الاولى، شمخت les boudoirs تاعنا في الحليب، درتهم كقاعدة للتحليه تاعنا، même تقدروا ديروا اي بسكويت. اما الكريمة الاولى اللي كنت درت فيها ريتا تحليب مع كاس تاع شيكولا بيضاء، ونزيدوا عليهم زوج مغارف تاع سكر وربع مغارف تاع مايزينا، نحركهم مليح ونرجعوهم فوق النار باش تبدا تعقد معنا هذيك الكريمة. كي نشوفوها عقدت نروحوا نجيبوا les verrines تاعنا، عمروا les verrines تاعنا. كي نكملوا الكمية نوجدوا الكريمة الثانية اللي فيها السكر، كاس تاع سكر، خليته تكرمل مليح كما راكم تشوفوا لنا كراميل، نزيد لهم كاس تاع الحليب ونعاودوا نرجعوهم فوق النار باش يذوب معنا هذيك الكراميل، وزدت لها مغرفه تاع المايزينا وزوج حبات تاع البنان، نميكسوهم مليح ونرجعوهم فوق النار حتى تخثر معنا هذيك الكريمة. نشوفوها وصلت لهذا القوام، نطفوا عليها ونروحوا نعمروا les verrines تاعنا ونخلوهم يبردوا ونزينوهم كيما نحبوا. وشهيه طيبة، ان شاء الله عجبتكم وصفه اليوم، وما تنساوش تخلوا les commentaires و abonnez. السلام عليكم.